اهلا بكم حبايبي في قناتي، قناة حقيقة الواقع الافتراضي نيو فيديو. اهلا بكم النهارده معايا فيديو جديد. احنا النهارده هنتكلم عن وصفة حلوة خالص هتريحكم في علاج تليين المعدة او الحرقان اللي بنحسه في المعدة من عسر الهضم. وبرضه الوصفة ديت هتساعدنا في علاج خشونة الصوت وعلاج الصديد وعلاج السعال. الوصفة ديت هي عبارة عن نخالة او ردة قمح، مطحون القمح والردة بتاعته او النخالة بتاعته. هتعمل ايه الطريقة بتاعتنا هنتكلم عنها دلوقتي. هنجيب معلقة او معلقة ونص نخالة ونحطها على كوب مية ونص زي كده وبعد كده نسيبه يغلى على النار لمدة 5 دقايق. وبعد كده تصفيه بمصفاية الشاي وتسيبيه لما يهدى يترسب لتحت شوية كده ويهدى، وتحليه بالسكر او بالعسل، وتشرب بالكوب في الصبح بعد الفطار وكوب قبل النوم بعد العشاء. هتحس ان يريح معاك وهيلين معاك المعدة وهيخفف عندك الحرقان، وهيساعد برضو عندك في علاج لو كان عندك خشونة في الصوت من أدوار البرد ولا شيء، برضو كويس خالص. وياريت الوصفة دي تستعمليها لحد لما انت تحس ان انت خفيت تبطليها. في اي وقت تحس ان انت معدتك تعباكي او صوتك حاسه ان فيه خشونه او في ملتهب، الحبالة الصوتية عندك ملتهبة، تعمل الوصفة دياتي تغلي ردة القمح بمية وتحليها وتشربيها. وياريت تتكرر الوصفة دياتي من حين لآخر لما تحس بأي تعب. وياريت أتمنى لكم الصحة والعافية، وأشوفكم في فيديو تاني جديد. باي.